السلام عليكم، مرحبا بكم في مطبخ ام فاروق للطبخ والحلويات. جيتكم اليوم بوصفه البوراك. البوراك انا طلعته شحال من خطره، درتو خطره ب la sauce béchamel، بصح هاد الخطرة قلت نديره ب la crème fraîche. فيديو خفيف وظريف، دوك بالخف نكملها قدامكم. قلت باين ندير بوراك نديرها قدام خواتاتي وحباباتي. نرابي donc ال fromage، راني مطيبه ال poulet haché، طيبة poulet haché مع شوية بصل، ودوك ندير هاد la crème fraîche شوية قاتلي، قلت ندير شوية بوراك نوجده قدامكم. وعندي تاني تاع القبصه portion، هاي crème fraîche. دوك نحركو كاع مع بعض ونزيده الفرماج، نجيب الفيديو قدامكم تاعي تاعو بالحبه. هذا جبت من الجودة تاع العائلة. نبدا نعمر نخرج هادو، نعمر قدامكم هاد الحبات، ندير هاك، نجيب الحشو. شوية حشو هنايا، ندير جوج حبات fromage parce que ما عنديش الشيف هو اللي خليه يجي غاية. هكا كيما هكا وندير حبات كيما هكا. هاي بينا نعاودو نديرو الحشو. يجوا عبيره واحدة من باع فيهم زوج حبات فرماج، يدو نفس المقاس، يجوا كاع الحبات كيف كيف. هاهم 10 حبات تاوعي، 10 اللي في ال sachet كاع عمرتهم. دوك نبدا بسم الله. الطريقة فين تنجمو ديروها في البيض ولا chapelure، ترمدو حبات البوراك في البيض ولا chapelure. يجو مقرمشين وشابين. انا قلت الوقفة ندير لكم الحبات نوريهم لكم. الشيرات. شوفوا منا منا طيب ان شاء الله. نكمل كلشي ونوريكم من الطابله تاعي تاع العشاء اليوم. كملت البوراك تاعي حباباتي، ها وينه شوف طابت طيابه شابه. نوريكم الحبة هذه، شوفوا شوفوا كي جا مقرمش ومعمر للقلب. وشهيتكم ان شاء الله في الجنة. يعجبكم هذا الفيديو يسيبكم في احسن حال. كما عودتكم ام فاروق دائما دير شوربة ولا حديره ولا الدجاج اللي طيبته في الشوربة، قلت ندير به شوف الشوربة زريعه. هاي هنا قلعت هذاك الدجاج، عمرت بوراك، خطرت ندير les salés، خطرت ندير بوراك les crêpes. الا كنت تعرفوا كنت تخدموا ريسانكم باش ديروا عشاء يعني كامل، ماشي ديك الدجاج تروحي تفتيه في الشوربة ولا حريره ولا ديري كيما هكا غذاء كامل، عشاء كامل ولا فطور كامل، وتوجديه رافقته بحريره بالفلفله وشوية jus. وشهيتكم في الجنة، الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.